Zoul Flawen, wesh rakom, j'espère que vous allez bien. Pour ma part, ça va la baisse, alhamdoulilah. Donc, on est là aujourd'hui pour une nouvelle vidéo qui marque le titre تحتها. Bienvenue pour les gens جدد في la chaîne تاعي يوتيوب. Donc, اللي مازال ما راهمش abonnez في la chaîne تاعي وما تنساوش تاكتيفيو لا كلوش باش هكذا يلحقكم جديد تاع لي فيديو. Bref, donc كيما رانا نقراو في لو تيتر لتحت. Donc aujourd'hui le thème تاعنا c'est les cernes الهالات السوداء. جوست قبل ما نبدا ندخل في هذا لو سوجي انا حابه برك نفكركم ونقول لكم ما تنساوش تدعيوا واستغفروا وصليوا على النبي عليه الصلاه والسلام، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ربي يرفع علينا هذا البلاء ونعاودوا نوليو لي روتين تاعنا كيما كنا، وان شاء الله ديسي رمضان يعاودوا يتفتحوا الجوامع وتولي صلاه التراويح، وان شاء الله كل شيء ان شاء الله ربي يرفع علينا هذا البلاء. Voilà, donc à l'occasion je pensais de vous filmer de la vidéo parce que je sais que مع هاد الحجر الصحي je suis pas la seule اللي راهي تسهر devant les écrans, donc la TV, les téléphones, les PC, les tablettes, etc. Donc ماناش نرقدو بكري, on a vraiment un manque de sommeil. كاين peut-être اللي ماهمش ينوضو بكري mais ça reste que رانا نسهرو بزاف. انا وحده من الناس دي فاني نجيب 4 تاع الصباح 3 تاع الصباح كي والو. Voilà, donc ce qui nous cause هذا واش يسبب لنا الهالات السوداء, donc les cernes. Et c'est vraiment ça serait une catastrophe كي تخلص علينا ان شاء الله هاد العفسه تاع الحجر الصحي ونعاودو نوليو. دونك جو بونس كو ماكمش حابين توليو سيرني للخدمه ولا القرايه ولا اوتر شوز. ماذا بكم كي توليو normalement nous les bien, normalement c'est une occasion où on va profiter pour prendre soin de nous, donc soit les soins تاع الشعر ولا تاع la peau ولا même les حابات تشي ندير un régime ولا du sport. Normalement c'est une occasion اللي محاش تولينا, donc ماشي نروحو نضيعو وقتنا غير في لي مع لي ريزو سوسيو ولا مع لي فيلم ولا مع لي سيري. سيرت نجوزو وقتنا بهم مي ماشي باش نضيعو وقتنا. Bref, donc بلا ما نطول بزاف عليكم. Donc, اليوم جيتكم avec une astuce, juste entre parenthèses, je veux bien préciser une chose. Donc, هاد les astuces هادوما اللي نحطهم انا في la chaîne تاعي يوتيوب ولا sur Instagram, c'est des astuces que j'ai bien testé bien avant. Donc ما نقدرش نمد لكم انا اون غوسيت نقول لكم بلي لي بيان ولا لي افيكاس بلا ما تيستيها. جو بو با ضميري ما يخلينيش. فوالا سي با لو بوت دافوار un grand nombre de vues ولا plus d'abonnés ولا mais non. انا لو بوت تاعي باش نعاونكم بلي زاستيوس تاعي avec des ingrédients simples وسهلين متوفرين في الدار, وميم طون باش نحي شويه عليكم على نحي لكم شويه على الخاطر, وكما قلت من قبل سي اوكازيون باش نتهلاو في روحتنا. alors on aura besoin de la poudre de café. هذه القهوه مي ماشي التلوى, القهوه اللي ماشي طايبه, لا بودر تاع القهوه. على بالنا بلي القهوه لا كافيين تاعها تعاوننا بزاف باش تنقص لنا السيرن تاعنا, ليلومين لو فيزاج, دونك ميم لو ريغار تاعنا يولي إلوميني. دونك on aura besoin de la poudre de café باسكو كي تولي التلوى اعرفوا بلي هذيك لا كافيين اللي فيها تكون راحت. peut-être تقدروا توتيليزيو لا كافي بلوتو التلوى pour faire un gommage ولا جو سي با, مي اذا راكم حابين تستافدوا من لا كافيين تاع القهوه يلو ميو توتيليزيوها هكذايا, دونك ماشي طايبه. et j'aurai besoin d'une huile, donc زيت خيروا لي تساعدكم, زيت زيتون, l'huile d'amande douce ولا l'huile de coco, زيت اللوز الحلو ولا زيت جوز الهند اللي تساعدكم, ولا زيت تاع لا فيتامين او اللي يتباع في القرع. دونك اللي تخرج عليكم اللي متوفره عندكم يا با دو بروبليم. دونك كيما قلت on aura besoin d'une cuillère à café ولا jusqu'à 2 تاع القهوه اي دو لويل دو كوكو. اليوم حبيت نوري لكم هديه باسكو بزاف اللي سقساوني قالوا لي سليمه واش من ويل دو كوكو تو يوتيليز, دونك باردون دونك انا جوتيليز هديه تاع زيت جوز الهند تاع لا مارك هيماني. سي با une marque algérienne de toute façon, mais juste une chose, باسكو بزاف اللي داروا لها لا كوبي تاعها وراحوا باعوها ان بري شغل حابط. دونك قبل ما تروحوا تشريوها essayez de télécharger هذوك les applications pour scanner le code barre, ومن بعد يقول لك اسكو لو برودوي تاعك il est original ولا c'est une copie. دونك انا جو لي سكاني باسكو ديبي قال لك لوريجينال مكتوب فيها سريلانكان كيك شوز كوم سا, وهذه ما فيهاش. كي توسوست جو لي سكاني لقيت بلي الي دوريجين. وانا هذه زيت جوز الهند je l'utilisais depuis que j'ai commencé à tester ou à utiliser de l'huile de coco. Elle est devenue vraiment اللي حابه دير عليها سكرين donc capture d'écran highlight. Elle est devenue شغل
ان برودوي اسينسيال في لا روتين تاعي. جو لوتيليز ميم في الطياب، هذه هي الحاجه اللي عجبتني باسكو الي اليمونتير. Voilà, juste un conseil, pensez à la garder à l'abri de la lumière. Donc ما تخلوهاش وين تقيسها الشميسه ولا وين يكون الضوء. دونك انا نخبيها في القجر، ولا اذا ما كاش وين فريمون تخليوها غطيوها بكان ساشي نوار وخليوها في لا شامبر تاعكم. وين تفيقوا لويل دو كوكو اذا دوريجين ولا ماشي دوريجين، في البرد في البرد تولي لكم بيضه تجمد، وفي الصيف تذوب. انا دوكا فيك خرجتها دونك دابت لي اي سي لو بوت باسكو نسحقها زيت ما نسحقهاش يابسه. دونك جو في بروندر اون كويير تاني تاع هاد لويل دو كوكو، ما نعمرهاش بزاف، ونخلطها مع القهوه تاعي حتى نتحصل شغل على اون بات كيف اون بات مي تكون شويه جاريه، دونك ان بو ليكيد، ماشي بزاف تاني مي ان بو ليكيد شغل هكذايا. فوالا شغل تخرج لي ان ماسك اللي نقدر نابليكيه تحت عينيا. خلطوه تخي بيان حتى وين يتخلط بيان القهوه هذيك مع الويل تاعكم. دونك كيما قلت لكم ديروا الويل اللي تساعدكم، ما كاش مشكل. انا نحب الويل دو كوكو باسكو الويل دو كوكو اللي ضغط كتر لا بو تاعنا، و ان ميم طون اليلومين اليكليرسي لا بو. هذا هو لافونتاج تاعها كي توتيليزيو الويل دو كوكو. الي ريش الي ترو غراس تاني. فوالا دونك اون فوا سي بون تحصلنا على هاد لو ميلونج هدايا، نحكمو هاد لو ميلونج نروحو نابليكيوه نديروه تحت لي سيرن تاعنا. مي جوست اون شوز، ماشي تروحو تحكمو وتحكوه نو، باسكو يفو با ايريتي لو كونتور دو لوي، سي باسكو سي لا زون لا بلو سنسيبل في لابو تاعنا. دونك يفو جوست لو ديبوزي، تحكموه فو لو ديبوزي اي فو تابوتي هكذا بالعقل هذيك لا ماتيير هاد لو ماسك. اون فوا سي بون فو لافي بلاسي، احكموه كوطون ديسك، اقسموه هكذا اون دو، ومن بعد تحكموا هاد كوطون ديسك فو لو بلاسي من الفوق، تحطوه هكذا من الفوق فوق لو ماسك تاعكم. vous le laissez poser pendant 20 minutes، خليوه pendant 20 minutes. ودا راكم شغل رايحين ديروه اي فو ميو تكونوا الونجي باسكو vu qu'il est un peu liquide donc ça risque يطيح لكم فوق شغل هكذا في لي جويتو. ما قالك نورمال باسكو ميم اذا قعد لكم vous pouvez l'utiliser comme masque كاع الوجه. مي اليوم راح نهضروا غير على لي سير، دونك ما حاش نهضروا على الوجه. دونك كيما قلت لكم خليوه بوندون 20 مينوت، ومن بعد اون فوا جازوا لي 20 مينوت نحيو بالعقل برك كيما قلت من قبل، نو غومي با، نحيوها غير بالعقل، اغسلوا هذيك لا بارتي، ومن بعد روحوا ادغاتيو لو كونتور دو لوي تاعكم. دونك ليدغاتاسيون حتكون بلا فيتامين او. لا فيتامين او فوز افي لو شوا سوا تشريو باردون هادوما اللي يتباعوا هكذا وحدهم انديفيدويل، جو بونس يديروا الفرنك ولا كي تشروهم قولوا له اللي يبيع الكوسميتيك قولوا له نسحق لا فيتامين او بور لو فيزاج باسكو يبيعوا تاع لي شوفو وحدهم وتاع الوجه وحدهم. سينون اشتي هادوما اللي يتباعوا اون فارماسي، مالغري كو جو تروف كي انا هادوما ماشيش بزاف، سيتي جوست بور لي تيستي. سي فري ملاح مي جو بريفير 1000 فوا ميو هادوما تاع لا فارماسي، يجوكم فيهم بزاف لي جيلول اون بليس ماشي غاليه، دير 29000. فوالا 29000 elle dépasse pardon 22000 22900 donc 23000 نقولوا 23000 elle dépasse pas les 23000 ومليحه لي افيكاس اون جيلول باسكو انا خلصت لي دونك جو بونس كو قعدت لي وحده. فوالا سيتي جوست بور فو لا مونطري، هاي ليك صغيره سي فري صغيره مي تكفيكم لارجمون بور hydrater le contour de l'œil تاعكم. alors pour هاد لو ماسك vous l'appliquez 2 fois par semaine par exemple ديروه mardi vendredi بس هنا تحبس. مي بور لا فيتامين او ديروها شاك سوار باسكو لا فيتامين او تنقص لي سيرن و ميم طون تبيض لنا لو كونتور دو لوي اي ليدغات اوسي، دونك ترطب لنا لو كونتور دو لوي تاعنا ما يقعدش ديزيدغاتي او بوين وين ديروا شغل تروحوا ديروا ان انتي سيرن ويبان شغل سي با بو، فهمتوني؟ دونك اليلومين لو ريغار تاعكم. دونك اون فوا كملنا هاد لو ماسك هذا قلت لكم vous hydratez بلا فيتامين او et en même temps pensez à mettre هاد لا فيتامين او chaque soir قبل ما تروحوا ترقدوا. ما ديروهاش في لا جورني، ما ديروها في الليل، خلوها ترياجي. en même temps profitez de faire un petit massage pour le contour de l'œil تاعكم et vous tapotez بهاد لو دوا هدايا باسكو هو اللي يجي شغل حنين على لابو. دونك ابليكيو هذيك الزيت et vous tapotez هكذا من الفوق حتى وين يدخل كامل لو برودوي، وجبدوه من داخل العين حتى لبرا تاع العين جوسكا ليكستيريور.
فوالا دونك رانا لحقنا لا فان تاع لا فيديو. جيسبر كو هاد لاستيوس حد يعجبكم واللي تيستوها ما تنساوش تقولوا لي ان كومونتير اسكو عجبتكم. اي بور لي ريزولتا حيبدا يبان لكم لو ريزولتا تاع هاد لو ماسك اي هاد الويل بلوتو لا فيتامين او دو لا ديجا دون سيمين تقدروا تبداو تشوفوا. دونك سا ديبون لي سير نتاعكم اللي عندها بزاف ولا اللي ما عندهاش بزاف. فوالا دونك ما بقى عليا غير نخليكم على بروشين فيديو ان شاء الله. ما تنساوش اللي مازال ما ابوناوش روحوا ابونيو واكتيفيو لا كلوش. اون اتوندون اذا عندكم الوقت روحوا شوفوا ما ديرنيير فيديو حنحطها الفوقا في هذاك لو بوتي اي ميرسي على بروشين ان شاء الله. au revoir bisous.